كاين واحد الموطع في الشمال قليل اللي سمع به، وفيه بحيرة صافية لدرجة كتبان بحال المرايه، ولكن ماشي دائما كتكون بهذا الجمال. فيديو جديد وظل جديد. وهذا الموطع كاين في جبل تيزيران، ثالث اعلى قمة في الشمال، وفيه بحيرة افروط، واحدة من انقى البحيرات وهي اعلى بحيرة في الشمال. والحاجة اللي صدمتني اكثر هي هاد البحيرة ما فيها لا حوت لا كراين، غير الهدوء وكتسمع غير صوت العصافير. وقررت نمشي نغامر ونبات تما 3 ايام بوحدي، ولكن من حسن تسييرات الله تلاقيت مع شباب من طنجه تما وبدلوا لي الجو كامل ونسوني في وحداتي، وعمت في ديك الماء البارد واخا باقي شوية د التلج، وطلعت حتى للقمه والمنظر سبحان الله، السحاب لتحت بحال بحر واحد، منظر خيالي ما كيتوصفش. واذا بغيتي تمشي من تطوان كتوصل من تطوان حتى لباب برات ب 60 درهم في الكار، ومن تما كاين النقل د الدفع الرباعي كيطلعوا حتى للجبل بين 250 حتى ل 300 درهم شحال ما كان العدد ديالكم. وبالنسبة لي هذا الموطع هو افضل وجهه في الشمال في الربيع، حيت البحيرة غالبا كتيبس في الصيف. وخلي معاك like واشتراك وخلي الظل يبان. برود الحمد لله جيت معايا لونطيس اللي طلعت بيهم الجبل القرع. طاح طاح طاح. هادي ديالي وهادي راي ديالي عاود. انا جيت بوحدي وجبت معايا الخيمة د 4. تيدغين راه هو فيه الثلج. فوق السحاب. هادي عين ملا وتقداش. قضية حامضه، خصني نسد على الخيمة مزيان عاد ننعس. لا منظره صاحبي، انا ما فهمتش علاش بنادم كيخلي الزبل ديالو هنا. ديك الدراري غيخيموا هنايا، واحد الموطع هنايا اسمه اعشاش ولا ما نعرف. انا خصني نمشي نخيم حدا ديك البحيرة ليه كاين الماء هابط. شو تبارك الله الشجرة قداش. هذا الجرو هذا من تحت هو تبعني. الله الطريق د البحيرة هي هادي. هما الخوت باقي كاين شوية د الثلج، شوية ماشي بزاف. شوفوا الماء شحال صافيين تبارك الله. الله دابا هادشي والماء ناقص كيكون كثر من هيدا. عدلت الطاقة الشمسية يتسرجي ديك power bank، ربما غدا يكون الشتاء. ودابا نعدل الخيمة ديالي، انا خويت الموطع هنايا. ديك الجرو اللي كان تابعني قبيلاتي يوصلني للبحيرة ويمشي بحاله. جبت هاد الفراشة هادي وهادي ها هي، هادي كتنفخ عيط. اليوم غننعس في VIP. كتخيل هذيك الصباح اللي عم قايدة على هاد المنظر هذا. يا سلام. سقسيت شي الناس قالوا لي كاينه واحد العين اللي في ديك الموطعة هذيك. كنت شريت شي د القشوع، هذه الطنجره كيجي مع ديك الشيء 4 د الطباط و4 د المجموعة د المعالق د هاد البياسه ما نعرف شنو هي، 4 د الكيسان عاود. انا نسيت وجبت معايا هاد الشيء كامل. هذه ها هي عندك هاد البياس هادو، هاد البوطه هادي عاود كتعمر، ماشي ديك البوط اللي كيتسيب. اما هادي كيتعدل فيها ديك الشيء، عامله بحال الصفايه. مقلة. هذا احمد، واحد من ديك الدراري الطنجة ومن افضل الناس اللي تلقيت في حياتي. موسى حنا طالعين الصوم، بغيتي تطلع معنا ياك؟ طالعين دابا؟ كنفكر نطلع حتى نص الصباح باش حتى الصباح ديالي صباح ضروري عاوتاني مع الشروق او لا؟ بقاو تما حتى الشروق. لا في الصباح تمشي وتجي وعاوتاني. في الصباح الطلعة ديالها قول لي حتى الصباح ياك. اي الطريق هايدا ياك الليل انا كملوها هي. ويلي بدي اول مرة عرفتي اول مرة كتجي ياك، انا عند بالي سباق لك جيتي لهنايا. حنا الصباح طلعنا هايدا، هادي جينا معاها هايدا ما برناش. انا كنت طالع نطور معاها هايدا. صافي الا كنت اطلع يلا معانا، ما قلتيش صافي. انت ما عندكم ما عارفين الطريق. حنا غنمشيو دابا نجربوا هادي دابا. صافي اخي. هو ال GPS كيخدم هنا. يا connexion ما كايناش، ال réseau دبرنا شوية ليه. لا واخا بلا connexion كيخدم. يا. خصك تبقى عايد وراك عليه. خصكم télécharger خريطة عاوتاني ولا؟ عرفتي انا كيخدم لي. كتكون télécharger الخريطة الموطا اللي ماشي له كيعطيك. دابا ها هو كيبقى هايدا، فهمتي؟ ضروري من connexion. صافي، حنا جينا هنايا، حنا خصنا جينا باش نتلفو حنايا. هذيك الشيء. نجبروه بيدنا اخي مصعب، صافي. شكرا. مرحبا بك. شكرا بزاف. الله يجازيك. خليو بلاصتكم نقية. اللهم بارك. الهوا نقي، ما كاين لا connexion لا réseau، لا انا والطبيعه. الدراري اللي مخيمين مورايا اللي هن مشاو نقي هاد الجبل، خاصهم يشوفوا الغروب شي شوية وعلى عليهم. واحد الولد اسمه احمد، تحية لك اخي احمد، قال لي كي تشوف لي الفيديوهات ديالي، والله الا فرحني. انا دابا قاصد قمة الجبل، واحد الشجرة قداش هي مطيحه. بغيت نطلع من قمة الجبل من بحيرة نيشان بلا ما ندوز زعما في الطريق مع وطا طويلة، ولكن جبرت بزاف د الشطب، غندوز من الطريق مع وطا وصافي. هنا يمكن كاينين قرود الديابه. دابا باش بغيت نجي ونبات في هذا الجبل هذا على جوج الاسباب. السبب الاول هو ان المناظر ديالو واعرة فين ما مشيت تبارك الله، في القمه، البحيرة، عليها قررت نبات باش نستمتع مع راسي. السبب الثاني علاش بالتحديد هذا الجبل هذا، حيتاش هذا الجبل هذا كبير وساهل. ساهل حيتاش تشهر بزاف ودابا ما فيهش الثلج، هادشي كيخليه يسهل كثار، حيتاش من قوة التشهر طريق د الطوموبيلات. شوف دابا هذا انا عليه نوصل قمة الجبل وهذه الطريق كدوز منها الطوموبيل، البحيرة حتى هي يمكن لها تدخل لها الطوموبيل. الله بديت نوصل للقمه الدراري، باقي الثلج هنا ولكن قاصح، الشمس دابا كتضرب. والله لا اسهل جبل مشيت له بحياتي. ودابا تخيل معايا الجبوله كاملين يعوطوا لهم الطريق هيدا، هي ما بقاش هذيك المتعة ديال التحدي. هذه قمة ديال الجبل والطريق فيها la trace ديال الطوموبيلات. انا كنسمع الصوت ديال الدراري من فوقي. هاي القمه. السلام عليكم. كاينين جوج بلاكات على منظر، زولوها هادي. شوف شوف شوف. كاين هنا واحد البرج، انا غنخلي لكم الرابط ديالو في الوصف. لكن ماشي عالي بزاف. يا والو ما كاين لا منظر لا والو هنا. عبد الرحمن اجي اجي. هو الثلج. الاجواء بالليل واعرة الخوت. النجوم عرفتي كيفاش كيبان؟ ما عرفتش واش يبان لكم النجوم، كيبانوا دابا عند نقاط التليفون ديالي والو ما كيقدرش يصور النجوم. القمر هو من فوقي، راه هو كيبان تبارك الله. مع الدراري الليل غنمشي نسهر معاهم الليل شوية وراها نجي ننعس. يا العافية شعلت عيب الكاغط. كنت كندور هنايا وانا نجبر هادشي هاد حشومه صح. في الاخر ملي يشدوا شي منتزه ولا شي حاجة يقول لك علاش شدوه. هي العين اللي قلت لكم البارح. دابا هاد العين هي اللي كتخرج الماء من هاد البحيرة كاملة. دابا انا جيت في الفترة اللي يلاه الثلوج كيذوبوا تحت الارض، واللي لاحظت هو البحيرة نهار على نهار كيرتفع المستوى ديالها، وكنظن بسبب الثلوج اللي ذابوا عاد كيوصلوا له. وهاد الفيديو مصور في اواخر شهر 3. جبرتها عاود طفات. هاد العافية فيها الفعايل، حتى انا نعمل معاها الفعايل. نعمل هادي هنا، نجيب هادو هنا ونعمل هايدا. اول واحد كيشعل العافية هايدا. دابا انا بغيت نسخن على الخبز، انا اصلا ما كنتش معول نشعل العافية هايدا، كنت غنبقى نطيب عيب هادي. جيت حتى لهنا وما نعومش، ما يمكنش. واه برديت. هذا هي الفندق. باش تشوف البرودة اللي بت فيها اليوم، ها هو الثلج باقي كاين. هذا الشجرة واحدة من بزاف د الشجر اللي كيرطابوا بسبب الثلج وكيرجعوا التربة مع المدة. الدراري طنجة هنايا عرطوني ناكل معاهم. اللي بغى يتريبي يجي مع مصاب. كادو هانتر. اللي لاحظت على هاد البحيرة الخوت ما فيها لا حوت لا قراين لا حتى شي حاجة كتعيش في الماء. الماء نقي سبحان الله، والهدوء في الليل، ما كاينش ديك الصوت ديال القراين ولا شي حاجة بحال هيداك. وفاش كتكونوا يلاه طالعين للجبل خاصكم ديو النمرة ديال الطوموبيل باش ملي تكونوا نازلين يرجع موراكم. ما تنساوش like واشتراك وخليو بلاصتكم نقية. وناضي كناضي.